هانتو بسم الله، بدينا دابا هاد التركيز اللي لاقين فيه كلشي لاقي فيه مشكل. انا دابا بغيت نفصل التركيز. التركيز عندنا فيه 24. انا هنا ها هي 24، 24. غادا نجي هنا وغادا نهبط ب10. هبطتي ب10، هبطتي ب12، ماشي مشكل. ها هي فين تراسيت 10. ملي غنجي هنا راه ما غتبقاش 10، راه غادا تزاد. ولات هنا ولات 26. ها 26 غنديرو مسطرة وغنوصلوها مع ختها، نسطرو عليها توصل مع ختها. هاد 26 نقسموها على جوج، ياك عطاتنا 26. قسموها من بحال هكا، فلا عطاتنا 13. 13 ها هي فين تراسيت. هاد 13 نقسموها على جوج، ها هي عطاتنا 6.5. ها هي فين تراسيت. ولات عندنا هنا 6.5، 6.5، 6.5. ها هي جيت هنا طلعت الفوق، هنا الفوق في الجهة المسدودة طلعت الفوق، درت سنتيم وطراسيت عليه. جيت هنا لهادي تحت الابط والجهة المحلولة هي اللي هبطت فيها بسنتيم، ها هو وطراسيت. شنو غنديرو دابا؟ غنوصلو هاد الشي كامل بحال هكا. هانتوما هنا راه بحال اللي كتخليو شي 5 سنتيم من هنا لهنا، هادي متخليوهاش مدورة، تجي مسطرحة. هنا ها حنا تاني وصلنا لهاد القنت، غنمشيو لهادي صافي. وهنا كناخدو الكم العبار اللي بغينا فيه، 20، 18، 16، انتي واللي بغيتي. انا غنخلي فيه 20، نقدر نخلي فيه 20، 21. انا بغيت هاد الكم غيجي شوية متيسع، عنديش مشكل. تا هو نطراسيه هنا عندكم باش تطراسيه، باش تحدي. ما عندكش ديري مسطرة وكتطراسي، ماشي مشكل. ها هو غنوصلو دابا هاد الخط مع هاد الخط باش تجينا هادي خاوية من الوسط. ها هو ولا عندنا الكم دابا. نتمنى يكون هاد الشرح مفهوم. بسم الله. ها انت قلت لك هنا ها هو كتمشي معاه، هذا ماشي هادي من الفوق ماشي عادي. كنتي بغيتي ديريه هذا كتكون في فصاله اخرى، هذيك ملي كتخليه تاخدي على الدورة تما. ها انت شوفي شوفي، ودوري هنا. ها هي كنوصلو هنا للقنت وكنرجعو. ها حنا نهبطو مع الكم ديالنا. وها هو عندنا الكم هو هذاك. هالكم. نتمنى هاد الشرح يكون هو هذاك وتفهموا ليه، وشكرا على المتابعة ديالكم، وما تنساوش like وال partage، وشكرا لكم على الدعم ديالكم، وشكرا.